انظر لهذا السلاح جيدا. صحيح، هذا الرشاش رخيص وربما مهترئ، لا يشي بقوة ضاربة، لكن إن عرفت أن اسمه رشاش كارلو ستتذكر بكل تأكيد أنك سمعت بهذا السلاح القاتل مرارا وتكرارا. فهذا الرشاش كان بيد فادي أبو شخيدم حين قتل به جنديا إسرائيليا وأصاب آخرين خلال تنفيذ عملية إطلاق نار قرب باب السلسلة بمدينة القدس القديمة. إلا أن قصة رشاش كارلو لم تبدأ مع أبو شخيدم ولن تنتهي عنده، إذ أن هذا السلاح يجوز القول فيه ما قد لا يقال بغيره من الأسلحة، لأنه ببساطة رفيق درب سلاح الفلسطينيين وصديقهم، بدأ معهم منذ الانتفاضة الأولى وانطلاق عملياتهم ضد الإسرائيليين قبل عقود، ويستمر ظهوره حتى اليوم في جل العمليات وأكثرها رعبا، رغم تواضعه وبساطته وإمكانية تصنيعه حتى في المنزل. فما قصة هذا السلاح البسيط الرخيص القاتل؟ ولماذا أعجز الإسرائيليين؟ هو رشاش كارلو، أوروبي المنشأ، المعروف أيضا باسم جوستاف 45 أم، على اسم مصممه السويدي كارل جوستاف. اعتمده الجيش السويدي لأول مرة في عام 1945. حضر هذا السلاح لأول مرة في مصر عام 1956، ولكن بنسخة من صنع المصريين الذين سموه بورسعيد والعقبة، ومن هناك انتقل إلى فلسطين، لكن ظهوره كان نادرا قبل أن تنطلق الانتفاضة الفلسطينية الأولى عام 1987 ضد الجيش الإسرائيلي، ليقدم رشاش كارلو نفسه مجددا للفلسطينيين بحلة جديدة، بعد أن أدخلوا عليه تعديلات وبدأوا يصنعون بعض نسخه بنفسهم. فبات كارلو الذي يستخدم عدة رصاصات من عيار 9 ملم قادرا على استخدام ذخائر أخرى متاحة، خاصة LR22 وACP 32 وعيارات 45 ملم، ويتسع مخزن البندقية لنحو 25 رصاصة فقط، ما يجعله رخيصا قليل التكلفة مع إمكانية تصنيعه في ورش الحدادة أو الخراطة وبأدوات بسيطة باستخدام قطع الأسلحة القديمة أو الأنابيب الحديدية. ومع الأيام اشتد ولع الفلسطينيين برشاش كارلو الذي لا يتجاوز مداه 100 متر فقط، وهو عيب بحسب كثيرين، إلا أن العيب الذي يراه الفلسطينيون بعين المحب ميزة بوصفه سلاحا مؤثرا إذا استخدم من مسافة قريبة، كما تتوفر ذخيرته بشكل كبير واستخدامه لا يحتاج مهارات عالية، فهو عديم الارتداد ودقيق الإصابة أيضا إذا ما صنع بشكل متقن. وبحسب متخصصي صناعة الأسلحة فإن ميكانيكيات السلاح بسيطة نسبيا، إذ أنه عند إطلاق الرصاصة الانفجار يدفع ترباس السلاح إلى الوراء، ما يخرج خرطوشة الرصاصة المستهلكة قبل أن يقوم السلاح أوتوماتيكيا بتعبئة الرصاص الجديد في مخزن البندقية، ثم تكرار العملية نفسها أوتوماتيكيا ما دام مطلق النار يضغط على الزناد أو حتى تنتهي الذخيرة. كارلو، رعب إسرائيل. رغم حديث وسائل إعلام إسرائيلية عن عثور الأمن الإسرائيلي مؤخرا على 3 منشآت تصنيع وتخزين رشاش كارلو في الضفة الغربية، حيث تمت مصادرة ماكينة ثاقبة ضغطية تستخدم لصناعة الأسلحة، وقبلها بأشهر داهم جهاز الأمن العام الشباك والجيش الإسرائيلي ورشتي صناعة أسلحة، واحدة في نابلس والآخرين في جنين، إلا أن تل أبيب تعلم أن هذا ليس إنجازا يذكر، في مقابل مئات ورشات تصنيع رشاش كارلو المتناثرة بأرجاء فلسطين، إضافة إلى أنه لا يمكن اتخاذ خطوات حقيقية لمنع صنع ونشر الأسلحة بيتية الصنع. فالنظر إلى كارلو على أنه سلاح آلي بدائي محلي الصنع مداه محدود لا يفيه حقه، كونه البطل الرئيسي في كل حكايات إطلاق النار ضد القوات الإسرائيلية، رخيص وقوي بما فيه الكفاية للتسبب بالفوضى والموت، وفي حين أن البنادق والأسلحة الأكثر تطورا تتطلب أدوات خاصة، ما زال كارلو وفيا لعهده مع الفلسطينيين، لأن تصنيعه لا يتطلب الكثير من المعرفة في الماكينات والتقنيات لإنتاجها، فيكفي وجود ثاقبة ضغطية وبعض معدات اللحام ومخططات من الإنترنت لصنع واحد من هذه الأسلحة القاتلة التي يصعب وربما يستحيل تعقبها بعد إنتاجها،
مع إمكانية تنفيذ تصاميم خارجية متعددة لرشاش كارلو. باتت الصلة شبه معدومة بين بنادق كارل غوستاف نصف الأوتوماتيكية وسلاح كارلو الحالي الذي ظهر في معظم الهجمات الفلسطينية بالقدس، وأبرزها العملية التي أسفرت عن مقتل الشرطية الإسرائيلية هادار كوهين في عام 2016، إذ أثبتت التحقيقات الإسرائيلية حينها أن رشاش كارلو المستخدم بالعملية تم تصنيعه باستخدام أنبوب مياه متوفر في السوق. ورغم العثور على نسخ من رشاش كارل غوستاف بأيدي مجموعات مسلحة في كرواتيا والبرازيل وتشيلي وأوكرانيا وإيطاليا وأمريكا الجنوبية والكاريب وأستراليا، إلا أن كثيرين ينظرون إلى رشاش كارلو سويدي الأصل بأنه بات سلاحا فلسطيني الانتماء والهوى وملعونا في إسرائيل.